ظلك أول ظل تبين بي ملامح، جرحي أفرح من تجرحيني وأسامح، هيبتي بنكران ذاتي ومايل شقد على روحي، وباختصار الكل جرح، ما مفتن يم طبيب على الجرح، عمري ما بادي بوداع، الراد يدور مكفى بيه يروح يسأل أي سفينة بيا وجه مكفى الشراع. الله. حلو. اريد بس اقول فشي يعني شعر؟ اي هو قصير كلش يعني. okay. بيت؟ اي لا بيت هيك. okay يلا اسمع. يقول بس تعال وخل اسولف لك على البيه، هن هواي بس راح احكي لك شوية، كنت على مودك اكسر خواطر ناس والتشبيك تكسر قلبي يومية. عسى والتشبيك تكسر قلبي يومي. اي انا تعالوا لا تجي واثنين صعبات. اي والله. اي والله. زين لمن تهدي هذا البيت؟ البيتين قريتين. الواحد. واحد لو وحده؟ وحده. اي يعني مال تكسر بيه واكسر بيك واحد ما تمشين عليه. انا صريحه وياك انت صريح وياي. صحيح. مو صحيح؟ لازم. okay طيب هسه انت عايش حاله حب لو سابقه؟ لا ما عايش حالة سابقة يعني. اي ما ناوي تدخل بعلاقة جديدة لو محتفظ بالعلاقة السابقة؟ لا اكيد احتفظ. صدق؟ والله لان اني متأكد انه راح يرجع ان شاء الله. والله. شنو هاي الثقة؟ هي بعد من الله؟ هي احنا بدينا نرجع يعني. يا الله يا الله يرد لك هالهول. بدينا نرجع بس مو كلش يعني. اي ان شاء الله الله يهدي سرك ويجمعكم بالحلال يا رب. اشكرك والله ويوفقك وانت حاضره بالعرس ان شاء الله. بدون عينك اشوفك بخير. بدون القلب. سلمنا على ليث، مو ليث؟ اي ليث. سلمنا عليه. يوصل عين. هلا مع السلامة. هلا عيني الله.